لنا قوة ولينا حل رشي مبداها، ما لنا مبدا في تمام وأمر وقضاء، نجينا من كيد النعيم والدنيا وشقاها، مشينا من شر الزمان وتعب وشقاه، لا صغيري وقار كبير قلت الناس حياها، الخمر والميسير والزنا جاهم يا محلاه. بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله يلقاكم فيديو تاعي في احسن الاحوال يا رب. راكم تشوفوا اليوم جيتكم بشوكولاته تشيكيتا، اللي تبغي الشوكولا واللي وليداتها يبغوا الشوكولا، وكاين اللي ما يبغوش الشوكولا كي ماشي وحدين. اي هذه هي، انا درت هنا بسبوسه تاع الشوكولا، هذه ماشي موسكوتشا وماشي madeleine وماشي هذه موسكوتش، امال بسبوسه ب sauce chocolat. انا درت 3 حبات تاع البيض ودرت كاس غير ربع تاع السكر وقعدت نميكسي كلشي بال mixeur. انا درت هنا هاد الغراف اللي عندها الغراف هذاك تاع ال mixeur دير، هنا ما عنديش غراف تاع ال mixeur. درت هاد الغراف، درت فيه البيض، درت فيه السكر، وهنايا تاني كاس غير ربع نتاع الزيت تاني، قعدت غير بشوية بشوية نزيد فيه، نضرب ونزيد فيه. هاكو تشوفوا. هيا هنايا تقعدي تاني تضربي حتى تحسي بلي صاي. درت انايا هنايا قريصه تاع الملح، وهنايا كاس complet تاع الحليب، كاس مملوء مليح تاع الحليب. هنا درت l'extrait تاع شوكولا و l'extrait تاع noix de coco. انا يتجانسوا بزاف هما تجيو بنان بزاف، هو اختياري، اللي ما عندهاش تنجم دير غير تاع la vanille ولا دير كيس تاع la vanille وصاي. انا درت هنايا كاس وكاس وربع نتاع ماشي كاس وثلث نتاع السميد الرطب، هذاك الرطب كاع. واللي ما عندهاش رطب عندها ال moyen دير كاس، ديرة moyen، وهذاك الثلث تاع الكاس الاخر ماشي الثلث، راه قل من النص بشوية، ديرة فرينه. اللي ما عندهاش الرطب دير ال moyen، دير كيما هكا، دير كاس moyen والباقي دير. ودرت زوج معالق تاع كاكاو وزوج ساشيات نتاع الخماره. اللي عندها ال moule صغير، انا ولا ما تبغيهاش عالية بزاف دير غير زوج بيضات. انا درت 3، ال moule شوية صغير وجات عالية بزاف. اللي ما تبغيهاش عالية بزاف دير غير زوج بيضات. انا درت هذا ال sauce chocolat، درت معلقه تاع الفرينة، كاس تاع الحليب، وزوج معالق تاع الكاكاو، ودرتهم فوق الغاز. كي بداو يتقالوا كيما هكا نحيتهم فوق الغاز، درتهم معلقه كبيرة تاع الزبدة. هاكو تشوفوا normalement راه كلشي واضح. كما قال لك شوية خطره مرة هكا قلشوا وليداتكم بشوكولا. البز تاعنا اغلبية يبغوا شوكولا. هذا كان الشكل تاعها النهائي، ودوك نقطعها لكم تشوفوها من الداخل كي جات والله غير هشيشه وخفيفة. عاد اللي ترققها بزاف، ترققها شوية ماشي بزاف، انا درتها غليظة، بغيتها شوية bombée. واللي تبغيها ناقصه راني نقول ونعاود، اللي تبغيها شوية مهوده دير غير زوج تاع البيضات وتنقص شوية المكونات. انا هنايا طاحت لي، درتها والله غير صدقوني بنينه. ان شاء الله تنال الاعجاب تاعكم. كاش حاجة في les commentaires، وتهلاو في رواحكم وتبقوا على خير. لقينا في ساعة الخير ان شاء الله. لنا قوة ولينا حل رشي مبداها، ما لنا مبدا في تمام وأمر وقضاء، نجينا من كيد النعيم والدنيا وشقاها، مشينا من شر الزمان وتعب وشقاه، لا صغيري وقار.